السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة سيتيكو كنرحبوا بكم في هذا الفيديو السابع كونسيرنو لا ريشيرش اوبيراسيونيل. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديروا لا سويت ديال الكوريكسيون ديال ليكزامان اللي شفنا في الحلقة السابقة. ديجا درنا موديليزاسيون درنا الجرافيك، بقى لينا اخر اكزيرسيس كونسيرنو لا ميثود دو سامبلكس. عندنا واحد الاكزيرسيس كما كتشوفوا فيه هنايا واحد البروغرام لينيير ديال لوكال دو ماكسيميزاسيون، وعطانا لا فورم كانونيك، وباش يسهل علينا عطانا حتى لا فورم ستوندار. كما قلنا باش اول حاجه في لا ميثود دو سامبلكس اول حاجه خصنا نتخلصوا من هاد المتراجعات اللي كتكون هي في لا فورم كانونيك باش نردوها واحد يعني واحد لينيغاليتي، باش ندوزو لواحد ليغاليتي كنزيدو لي زيكار. ولي كيسيون اللي كيطرح هنايا شحال ديال لي زيكار غادي نزيدو، وكما قلنا في الحصه ديال الكور ان ليكار غادي نزيدو على حساب شحال عندنا ديال لي كونتران. باغ اكزومبل نفس ليكزيرسيس تقريبا عندنا بحال الميثود اللي خدمنا في الكور عندنا 3 كونترانت، يعني خصنا نزيدو 3 ديال لي زيكار، يعني 1 و 2 و 3. كما تشوفوا لا فورم ستوندار هي هذه. لي كيسيون اللي غادي يجيو ابري، اول كيسيون اون 3 طابلو بوغ ريزولفر، هنا حتى مونسيون هذيك البروف يعني شحال من طابلو غنحتاجو، يعني غادي يكون عندنا 3. واول كيسيون فاريابل 1 و 2 و 3 سون ديت دي فاريابل. اشنو هو لا بون ريبونس؟ غنمشيو نشوفوا لا ريبونس بعدا كي هو الاول، ونناقشوا الطابلو الاول ابري نرجعوا الاجوبه. الوغ عاود فقط هاد لا فورم اللي هي ستوندار البروف اقتصر غير على او2، ولكن بور سامبليفي غادي نحاول ندير كاع لي زيكار كاملهم، حتى اللي ما عندناش كنديروا ليهم زيرو في الكوفيسيون باش يجينا ساهلين نزلوهم في الطابلو. الوغ عندنا لوكا ديال ماكسيميزاسيون زد 6 اكس 1 زائد 5 اكس 2، هنا نسيت نزيد 0 الايكار 1 و 0 في 2 0 و 3 غير باش نجينا ساهله باش نزلوها. الوغ بالنسبه لي كونترانت الاولى عندنا اكس 1 زائد اكس 2 و 1 عندنا كوفيسيون ديالها 1، هنايا و 2 و 3 عندها كوفيسيون ديالها 0، وبطبيعه الحال هنا عندنا ليغاليتي واخاش اصغر من تساوي عندنا تساوي 8. نفس الشيء بالنسبه للكونترانت الثانيه زدنا او 2، الكونترانت الثالثه زدنا او 3، وعندنا هذا الكونترانت دو بوزيتيفيتي اكس 1 اكس 2 سو سون دي كونتيتي. نفس الشيء بالنسبه ل 1 او 2 او 3 خصهم يبقاو ديما بوزيتيف. الوغ بالنسبه للطابلو الاول هو الطابلو ديال ديبار ديال الطابلو ديال لا ميثود دو سامبلكس، كنزلو المعلومات ديال كاين ما كنبداو حتى شحال. الوغ هنايا كنديرو اول حاجه في هاد لين كما قلنا كنديرو الفاريابل دو ديسيزيون مع لي زيكار اكس 1 اكس 2 1 او 2 او 3 ولا سوليسيون مارجينال. الوغ لي زيليمون دو باز، لي زيليمون دو باز كنبداو بلوريجين. لوريجين كيكون عندنا الفاريابل دو ديسيزيون كيساوي 0. الى عوضنا هنايا بزيرو كتبقى لينا او 1 كيساوي 8، يعني الكونتيتي ديالها هي 8. بالنسبه ل او 2 غادي تكون 6، وبالنسبه ل او 3 هي 2. الوغ لو فاريابل دو باز ولا الى عطينا لهادو 0 0 غيكون عندنا هو او 1 او 2 او 3، والقيم ديالهم هما 8 6 2، يعني سو سون دي كونتيتي. اليوم غادي نحطوا هاد الطابلو، يعني هادو كامل درناهم باش بقى لينا لا لين ديال موان زد. موان زد كتبدا في لا فونكسيون اوبجيكتيف. غادي نشوفوا شحال عندنا في الماكسيميزاسيون زد. عندنا 6 اكس 1 عندنا 5 اكس 2، لو ريست سيكون عندنا الكوفيسيون ديالو كله 0. 6 ديال يكون عندنا 6 اكس 1 و5 ديال اكس 2، هنايا هو 1 2 3 0 0. وبالزد بطبيعه الحال كنبداو حتى هي سوليسيون مارجينال كنبداو بزيرو. يوم حطينا هذوك لي دوني ليطاب سويفونت خصنا نقلبوا على لو بيفو. لو بيفو قلنا كنشوفوا اخر لين هنايا اكبر قيمه، هذيك هي لا كولون دو بيفو. والبيفو بحال كنتلاقاو كنقولوا هو لانترسيكسيون ديال لا كولون الى لين دو بيفو. الوغ الا لقينا اكبر قيمه هي هذه اللي فيها 6، الوغ هذه هي لا كولون دو بيفو. يوم كنلقاو لا كولون دو بيفو ليطاب المواليه كنمشيو للسوليسيون مارجينال وكنقسموها على لا كولون دو بيفو. 6 هذه كنديروا 8 نقسموها على 1 تعطينا 8، كندير واحد لو رابور هنايا برا على الطابلو، هذا خارج على الطابلو. وبالنسبه للثانيه عندنا 6 نقسم على ناقص 2 كتعطينا ناقص 3، وعندنا 2 نقسم على 1 اللي هي 2. الوغ باش نديتيرميني لا لين دو بيفو اش كيقول لك كتشوف اصغر قيمه مي خصها تكون بوزيتيف وكتخالف الزيرو. بحال دابا مثلا هاد ناقص 3 هي اصغر قيمه، مي حنا كنشوفوا لا فالور اللي هي بوزيتيف اللي هي 2. الوغ هاد لا لين دو بيفو هو هذا، يعني اللي فيه 2. والانترسيكسيون ما بين لا لين مع لا كولون كتعطينا لو بيفو. الوغ لو طابلو هنايا عندنا لو بيفو هو 1، وفي نفس الشيء بالنسبه لا كولون كتعطينا اشكون هي لا فالور اونطرون في الطابلو الثاني، يعني هاد اكس 1 غادي يدخل في الطابلو الجاي. مي لا كيسيون اللي سولك مثلا اشنا هو لا فالور اونطرون في الطابلو واحد راه كتقول لي اكس 1 غير هو في الحساب، يعني في الحساب غادي نستعملو في الطابلو الثاني.
وهادشي غادي نرجعو ليه في الكيسيون ديال كوسيل. وبالنسبه لا فالور سورتونت هي اللي مقابله مع هذه في لا لين، يعني في لا لين هنايا لا فالور هي اللي درت لها كيفاش غتخرج، يعني او 3 هي اللي غادي تخرج. نرجعو لي كيسيون شنو عطا لينا بالنسبه كونسيرنو هاد الطابلو الاول. كونسيرنو هاد الطابلو الاول بطبيعه الحال كان عندنا سؤال واحد قال لك les variables E1, E2, E3 sont des variables واش artificielles de surplus ولا des écarts. بطبيعه الحال هذا هو كيتسموا دي زيكار، علاش كنستعملوهم باش كنتخلصوا من ديك المتراجعه يعني لي زينيغاليتي باش يولي عندنا ليكيليبر. هاد الارتيفيسيال كتكون كنستعملوها في لوكا ديال المينيميزاسيون، ان شاء الله غادي نشوفوها شي حلقه مقبله باذن الله. هنا لي فاريابل دو دوزيام طابلو. الوغ لو دوزيام طابلو مازال ما وصلنا ليه، غادي نرجعو باش نكملوا لو طابلو ديالو. الوغ اون فوا تلاقينا الطابلو الاول اللي تيهمنا حنا هنايا هو هاد لا فالور اونترونت اللي هي اكس 1، وهاد او 3 هي الفالور سورتونت، ولو بيفو هو واحد. يعني هاد الشيء اللي غادي نستعملو في الطابلو الثاني. الوغ غادي نحطو لي زيليمون كما هما اكس 1 اكس 2 السوليسيون حتى السوليسيون مارجينال، وفي لا باز اللي غيتغير كان عندنا او 1 او 2 وبلاص او 3 غادي تولي بلاصتها اكس 1. بالنسبه للحساب كما ديجا شفناها عندنا ثلاثه ديال الطرق ديال الحساب. اول حاجه عندنا لا كولون دو بيفو الحساب ديالها بوحدو، لا لين دو بيفو الحساب ديالها بوحدو، ولو غيس كنستعملو ليها لا فورميل. لا كولون هي اسهل حاجه تبدا بها، انه كيكون عندك البلاصه البيفو واحد ولو غيس زيرو، سيتادير هاد الانترسيكسيون ما بين اكس 1 مع او 3 غادي تبقى هي واحد، ولو غيس ديال لا كولون غيكون زيرو. كنمشيو لا لين دو بيفو، قلنا لا لين دو بيفو كنشدوها كنقسموها على البيفو، سيتادير هاد لا لين اللي فيها او 3 اللي غادي تولي فيها طبيعه الحال هنا اكس 1 غادي تولي عندنا هنايا واحد تبقى هي ناقص واحد مكتوب على واحد هي ناقص واحد 0 0 1 2، يعني هاد اللين الثالثه غتبقى هي كما تتشوفوا هنايا واحد ناقص واحد اكسيتيرا. درت لكم ديك النهار واحد الرومارك غادي نعاود ناكد عليها. ملي تيكون عندك لا لين دو بيفو فيه 0 0 يعني داك لو طابلو الثاني كيغاردي نفس لي فالور اللي كانوا عنده هنا، سيتادير عندنا هاد لا كولون ديال واحد و 2 غادي يبقاو نفسهم، واحد 0 0 1 0 0 0 0. هادشي غادي نشوفو هنايا. غادي فقط نديرو بحال الوقت لان ليكزامان كيكون عندك داك الوقت كنحاولوا ما امكن نستعملو واحد و 2 نلاحظوا واحد 0 0 1 0 0 0 0 اخر لين. الاخر شنو كنديرو؟ كنطبقوا القاعده بطبيعه الحال. شنو كانت القاعده؟ مثلا غادي ناخذ مثلا هاد ديال الزيرو هنايا، كنديرو القيمه اللي كانت عندنا ناقص الاسقاط ديالها على لا لين دو بيفو، بحال دابا هنا غتكون 0 ناقص 2 مضروبه في الاسقاط ديالها على لا كولون دو بيفو، سيتادير 0 ناقص 2 في 6 مقسومه على 1. 2 في 6 هي 12 مقسومه على 1 تبقى هي 1، بطبيعه الحال مسبوقه من الناقص غتكون عندنا ناقص 12. هي هذه اللي عندنا هنا. غادي نرجع لي كيسيون اللي تحطوا كونسير واللي عندهم علاقه بهذا الطابلو الثاني. الو غادي نشوف، غادي نرجع طابلو نرجع للإكزامان. كيسيون 7 جاوبنا عليها ديكا. قال لك لي فاريابل دو باز دو دوزيام طابلو دو سامبلكس سون. لي فاريابل دو باز بطبيعه الحال عندنا شنو هو اللي تغير في الطابلو؟ واش عندنا او 1 اكس 2 او 3 ولا اكس 1 اكس 2 او 3 اكس 1 او 2 او 3 ولا او 1 او 2 ولا اكس 3؟ على بطبيعه الحال لا ريبونس هي دي، يعني كان عندنا او 1 او 2 لان شنو تغيرات او 3 ودخلت بلاصتها اكس 1، يعني هذا هو الجواب صحيح. بالنسبه لكيسيون 9 لا فاريابل اونترون دون لو دوزيام طابلو، راه هو يسولك قال لك في لو دوزيام طابلو. هنا سيدي كاع نرجعوا للطابلو. لو دوزيام طابلو شكون هو الفالور اونترون؟ هو دوزيام طابلو الفالور اونترون عندنا غتكون هنا هي اكس 2 والفالور سورتون هي او 1. وها حطيت لكم لا ريبونس هنايا. وصلنا لا كيسيون 10 لا فاريابل سورتونت لا فاريابل سورتونت هي بي. كيسيون بي هي في لا كيسيون 10 يعني او 1. وبالنسبه لا كيسيون 11 trouver la valeur de z après la première itération simplex deuxième tableau. يعني هنايا الفالور ديال z شحال كانت؟ بطبيعه الحال كانت عندنا هي ناقص 12. بطبيعه الحال هنايا غيكون عندنا لا ريبونس هو كيسيون 11 هي سي. واخر سؤال اللي عنده علاقه بهذا الطابلو الثاني هو الكيسيون 12. قال لك لا فالور دو بيفو شحال؟ لا فالور دو بيفو بطبيعه الحال هي هاد جوج، يعني لو بروبوزيسيون عندنا هي بي.
بالنسبه للطابلو الثاني هادو تقريبا جوج 5 ديال كيسيون كان عندهم علاقه بهذا الطابلو الثاني. بقى لينا ندوزو للطابلو اخر طابلو بطبيعه الحال قال لك 3 ديال لي طابلو اللي كاينين هنا. الحاجه اللي غادي نستعملوها عاوتاني في الطابلو الجاي يعني غادي نشوفوا لا فالور اللي غادي تدخل، يعني غادي تدخل اكس 2 وغادي تخرج او 1، يعني غادي نديرو اكس 2 او 2 اكس 1. هادشي غادي نشوفو هنايا. غادي نمشيو مباشره نديرو الطابلو الثالث. الطابلو الثالث غادي يكون عندنا لي زيليمون غادي يبقاو هما اللي غادي يتغير بطبيعه الحال هما لي زيليمون ديال لا باز. غتكون عندنا اكس 2 او 2 اكس 1. الوغ ليطاب سويفونت غنمشيو لا كولون دو بيفو حيت هي اسهل حاجه غادي تكون عندنا. لا كولون دو باردون غادي نشوفو اول حاجه غادي نديروها، غادي نمشيو نشوفو فين كان عندنا لو بيفو. لو بيفو كان عندنا هنايا، يعني غتكون هنايا واحد ولو غيست غيكون عندنا زيرو، يعني اكس 2 غيكون واحد ولو غيست زيرو. بالنسبه للاخرين غيكون عندنا لا لين دو بيفو. لا لين دو بيفو هو هذا، يعني غنديرو صفر نقسم على جوج، واحد نقسم على جوج، واحد على جوج، صفر نقسم على جوج صفر، ناقص واحد على جوج، وستة على جوج اللي هي 3. هذا كونسيرنون لا لين دو بيفو. هنا غير واحد لا رومارك، حنا باش لاحظوا دابا بالنسبه لا كولون دو بيفو راه ساهله، يعني كنديرو غير واحد ولا غير زيرو. هنا قسمنا على البيفو حتى هو ساهل، يعني زيرو واحد على جوج، زيرو ناقص واحد على جوج. ليسونسيال انا بريسك قال لي البروف راه عندك غير 3 ديال لي طابلو، يعني هنايا هادشي نوتو بارونتيز حيت بريسك انا عارف شحال من طابلو عندي ما كاينلاش نضيع لهم. هاد لي زيليمون اللي كاينين لداخل واللي كاع اللي خليتهم انا بالزرق ما عندك ما دير بهم. ليسونسيال ان عندي 3 ديال لي طابلو. علاش انا كنقلب نورمال؟ كنقلب هادوك لي زيليمون دو باس شكون هما؟ هما باينين عندي اكس 2 و 2 وعندي اكس 1. الحاجه اللي خصني نعرفها ابخي، خاصني نعرف شحال لا كونتيتي ديال اكس 2، شحال كونتيتي اكس او 2، وشحال كونتيتي اكس 1، وشحال غتكون عندنا القيمه ديال زد. يعني غنمشي مباشره غادي نحسب غير هذوك الثلاثه الاخرانيين. الو غادي نشوف لا سوليسيون في اكس 2 شحال غيكون، في او 2 وفي اكس 1 ولا فالو، يعني نحسب غير هاد الثلاثه. وهاد لي فالور دو باز راه ديجا راه بانوا لي من الطابلو اللي قبل، يعني غنحسب غير هاد 4 الحسابات. وهاد الشيء اللي في الزرق ما عندك ما دير به، يعني انا راه درتو، ولكن غير الانسان اللي بغى يعني بريباري باش تضبط ديك لا فورميل. اما ليسونسيال راه هاد ثلاثه. نمشيو نرجعو نشوفو بحال غنحسبوها بطبيعه الحال. بالنسبه للاكولون الاولى هي راه عايده لين دو بيفو، يعني شديناها 6 مقسومه على جوج عطات لنا 3، يعني هذه ديجا حيدناها. اش بقات لنا؟ بقات لنا غير هذه وهذه وهذه. غادي نرجعو نشوفوهم هنايا سي سامبل، ماشي شي حاجه كنشوف. الوغ هنا كانت عندنا 10، يعني غنديرو 10 ناقص 6 في 1 مقسومه على جوج. 6 مقسومه على جوج هي 3. الوغ غادي تكون عندنا فالور هي 10 ناقص 3، و 10 ناقص 3 كما تشوفوها ديجا عندنا في الطابلو هي 7. كيبقى لينا اخر باردون الرقم الاخيره هي الجوج. كان عندي جوج غندير ناقص 6 ناقص 1 مقسومه على جوج. 6 في ناقص 1 هي ناقص 6 مقسومه على جوج هي 3. ملي كاين ديك الناقص مع الناقص غدير زائد 3 زائد جوج غتعطينا 5. واخر فالور عندنا بطبيعه الحال هي ناقص 12. اللي درنا نفس لا فورميل غاديروا ناقص 12 ناقص مضروبه باردون 6، يعني الاسقاط ديالها على لا هي 6، والاسقاط ديالها على لا كولون هي 11، يعني ناقص 6 في 11 هي 66 مقسومه على جوج 33 زائد 12 اللي هي 45. الو هادشي يعني هادشي بلا ما نعاودو، يعني داكشي غريب على الوقت غنختصر غير على هادشي. وغادي نرجع بطبيعه الحال لي كيسيون اللي كانوا عندنا في كيو سي ام. عندنا لا كيسيون 13 ولا كيسيون 14. كيسيون 13 نشوفوها دابا. الكيسيون 13 قال لك ديتيرميني لا سوليسيون اوبتيمال. شكون هو لا سوليسيون اوبتيمال؟ يعني غادي نشوفوا لي فالور اللي بقاو عندي في الطابلو وشحال القيمه ديال كل واحد فيهم، واش اكس 1 هو 5 مع 3 مع 3 ولا هذا. المهم ليسونسيال غادي نرجع للطابلو باش نشوف شنو هما اللي بقاو ليا في الطابلو الثالث. الطابلو الثالث ها هو. الوغ شنو اللي بقى عندي؟ بقات عندي اكس 2 و اكس او 2 و اكس 1. الوغ اكس 1 كتساوي 5 يعني بالترتيب، اكس 1 تساوي 5 و اكس 2 غتساوي 3 و او 2 كتساوي 7. ولا رجعنا غادي تلقاو هذا هو البروبوزيسيون كان عندنا في دي لو شوا دي. بالنسبه لاخر سؤال في هذه الكيسيون كان عندنا لا فالور اوبتيمال، يعني القيمه ديال زد. القيمه ديال زد كانت عندنا هي 45، وهذا هو البروبوزيسيون ديال سي. هادشي اللي كاين كونسيرنو هاد ليكزامان كما كتشوفوا.